السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين الكرام، شكرا على وفائكم لهذه القناة. إذا في هذا الفيديو غادي نشاهدوا غنتعرفوا على كيفاش نجاوبوا على أي نص بالفرنسية. مثلا نقدر نقول لكم واخا ما فهمتش شنو قال، إذا كيفاش نجاوبوا على دوك الأسئلة خصوصا ديال لا كومبريونسيون، يعني ديال الفهم اللي كيبغي انك تفهم التكست. اذا هذا الشيء باش ندير الانتباه ديالكم، ما كيمنعش انك خاصك يكون عندك ان ديكسيونير، واحد المنشد اللي يساعدك باش تشرح اي كلمه في اي تكست قريتيه، لان هكذا كتنمي المعجم ديالك وكتعرف كطور الرصيد ديالك معرفي في اي لغه كانت، ماشي غير الفرنسيه. إذا بالنسبة لهنا عندنا واحد النص، واحد التكست غادي نشوفوه. إذا بالنسبة للناس ديال المستوى الرابع غادي تلقاوه في الكتاب ديالكم، الناس اللي عندهم ميزابخونتيساج راه عندكم هاد التكست، ولكن الأسئلة كاين اللي السؤال اللي غتلقاوه تما كاين اللي مختلف، غير باش نشوفو كيفاش نجاوب على أسئلة معينة. إذا نقراو التكست. عندنا مثلا نقراو un marchand est quelqu'un qui vend les marchandises. Ils peuvent être neufs ou d'occasion. Il existe trois types de marchands. Le marchand qui vend ses propres produits, par exemple, l'agriculture qui propose ses légumes, l'agriculteur qui propose ses légumes sur un marchand de légumes. Le marchand qui transforme et vend des produits, comme le marchand de cacahuètes. Le marchand qui vend les produits qu'il n'a pas lui-même fabriqués, comme le marchand de journaux ou le marchand de jouets. Dans les trois cas, le marchand fait du commerce. On peut donc dire que c'est un commerçant. Alors, هذا هو le texte. Alors, soit انك فهمت ولا ما فهمتيش، غنشوفوا الأسئلة اللي هما لي كيستيون دو كومبريونسيون. ممكن انك ترجع الفيديو في اي لحظة باش تشوف التكست وتشوف الأجوبة، وتعاود تقرأ التكست إلا بغيتي، تشوف الأجوبة اللي غادي نطرحوهم في أي سؤال غادي نشوفوه في هاد لي كيستيون دو كومبريونسيون اللي كتعني أسئلة الفهم. اللي كتلقى كيستيون دو كومبريونسيون في الفرد ديالك، يعني أنك غادي تستخرج الأسئلة غالبا من التكست، ماشي دائما، قلت غالبا. كاين السؤال اللي كيعطيك بعض المرات يشوف انت مثلا الرأي ديالك، كيطلب منك دون تون افي في شي حاجه، مفهوم؟ ولا دون ان تيتر ا سو تكست، يعني شي مرات ما كيتعطاش العنوان النص وكيكون السؤال على هذا الشكل كما كنشوفوا في كيستيون دون ان تيتر ا سو تكست. يعني مثلا هذا التكست ما عنديش العنوان ديالو، إلا مشيت للتكست كنلقى أنه كتعاود فيه واحد الكلمة بزاف في أي تكست، هكذا كتلقاو العنوان ما كيكونش جملة كبيرة، كيكون كلمة أو كلمتين أو ثلاثة وحتى أربعة، ولكن ماشي شي جملة طويلة. إذن دون ان تيتر سو تكست إلا سمعتو قبيله ملي قريت التكست، وممكن ترجعوا في أي لحظة ترجعوا الفيديو لتما كتسمعوا كلمة لو مارشون. هاد لو مارشون هي اللي معاودة بزاف، إذا غناخدها ونديرها كعنوان لهاد التكست، حيت هاد التكست كيهضر ليا على لو مارشون. إلا فهمتي شوية تقدر دير حتى لي تيب دو مارشون، وإلا بغيتي تزيد تقدر تقول كاع لي تخوا تيب دو مارشون، يعني 3 أنواع من التجار، حيت النص هضر لينا على 3 تيب، 3 ديال الأنواع، 3 تيب. ياك نمروا للسؤال الثاني. كيستيون 2. Combien y a-t-il de marchands؟ كما قلنا بالنسبة للريبونس il y a 3 types de marchands. Combien y a-t-il de types؟ إذا كيفاش غندير نستخرج الجواب ديال هذا السؤال من النص؟ كنمشي لبعض الكلمات، كنسى هذيك ديال السؤال اللي كتقول لي كومبيان كون وداكشي، إذا نمشي للكلمة اللي الوسط غالبا ولا الثانية كتكون هي هذيك، إذا تيب و دو مارشون. إذا ديك تيب غنمشي للتكست ديالي غنشوف فين هو تيب. ملي كتلقى تيب غتاخد ديك لافراز فين كاين داك تيب وكتلقاها هي هذه إليا 3
تيب دو مارشون، كاينين 3 ديال الانواع ديال التجار. Alors pour la question 3 السؤال الثالث قال لك quel est le type de ce texte. هادو 3 د الحوايج خاصك تعرفهم. quel est le titre، شنو هو العنوان ديال النص، le titre، le type de ce texte يعني نوعية النص، و l'auteur du texte، l'auteur الكاتب ديال النص غالبا كيكون لتحت. اذا بالنسبه لهذا التكست ما مكتوبش عندنا، ما عندناش. ملي كتسالي النص كتلقاه لتحت بحال في العربيه، فهم كتلقى السميه ديال واحد الكاتب كيكون لتحت. اذا لوتور هو الكاتب. الوغ هذا التكست ملي كنلقاو في النص انه كيستعمل بزاف إليا، il existe، il se trouve ولا on trouve. هاد العبارات ملي كنلقاهم غالبا التكست كيكون هو ان تكست انفورماتيف، ولا كيعطيك مثلا اعداد بحال هكا ولا مفهوم. اذا سي ان تكست انفورماتيف. ما معنى انفورماتيف؟ يعني كيعطيك معلومات على شي حاجه. هنا كيعطينا معلومات على داك لو مارشون اللي هو تاجر. كيستيون 4 السؤال 4 كيس كيل فون لو مارشون كي ترانسفورم لي برودوي. نقولوا ما فهمتش هذا السؤال. اذا باش نتفادى نقول الاستاذ ما فهمتش هذا السؤال، ممكن نجاوب عليه بلا ما نفهمو. كيس كيل فون لو مارشون كي ترانسفورم لي برودوي. غنمشي للنص نقلب على هذه الجمله واش كاينه. il vend le marchand qui transforme les produits. غتمشي غتلقاها فهم وتكمل عليها. il vend des cacahuètes. اذا باش نشرح لك الجمله هي كتقول لك شنو كيبيع هذا التاجر هذا اللي كيحول المواد. هو كيبيع لي كاكاويت مفهوم. اذا في النص كتلقى هاد الكلمات اللي كاينين في السؤال كتمشي ليهم في التكست. ملي كتجبد ديك الجمله وحاول دائما تبدا من الماجيسكول ديال الجمله حتى البوين حتى الاخر ديالها، ماشي تاخذ النص ديال الجمله فقط. نشوف كيستيون 5 عفوا. السؤال الخامس كوفي لو مارشون. كوفي لو مارشون. يا ربي يا استاذ ما فهمتش عاوتاني شنو هي كوفي لو مارشون. اذا ما تفهمهاش بلاش. انت واقف مثلا في وقت الامتحان ما بقاش عندك، او لا سولتي استاذ وكوفي لو مارشون شرحها لك عاوتاني بالفرنسيه وانت ما فاهم والو. اذا ما عرفتيش كوفي لو مارشون غتمشي للتكست ديالك تقلب على هاد لو مارشون مع في، ولا تقلب غير على ديك في. الا عقلتي قلت لك الكلمه الثانيه فهم ديك لك في، هاد في الا مشيتي قلبتي عليها في التكست غتلقى في الاخير ديال هاد التكست. الا مشيتي اذا رجعتي عاوتاني التكست تلقى لو مارشون في دي كوميرس. هاد الجواب ديالك فيه في، ها هو في السؤال، ها هو في الجواب. كنتمنى التقنيه تكون مفهومه. ممكن توصلوا معايا بالتعليق في اي وقت بغيتو. كذلك اللي بغى النمره ديال الواتساب يطلبها في التعليق. وشكرا لكم وكنتمنى لكم التوفيق. ما تنساوش المطالعه ونميو راسي ديالكم باش تعرفوا على اللغه الفرنسيه. وشكرا لكم والى اللقاء.